شو بك ارتعبت؟ دقت ابو عنتر. ايه لا، شو بده يجي ابو عنتر؟ قبل ساعة اجى وقلنا له مالك هون. دق هذا ما بيحل عني ليلاقيني لحتى يفتح الباب. والله استنى، عندي فكرة. هلا بشوف انا اذا كان هو بقول له انك انت رحت لعند اهلك وبدك تتاخر، واذا طلع مو هو بفتح الباب. شو رايك؟ ماشي الحال، الله يمضي هالليلة على خير يا رب. لك يا الله يخرب بيته، 8000 ليرة عطيته، 8 صاروا 15، 15 صاروا 20، يخرب بيته شو بنك عم يطلع علي فوائد. لعم على المصيبة وعلى العلقة. لا تحكي حالك ولا روح من خرقتي انت الثاني، روح فين ما. اهلين، اهلا وسهلا. السلام عليكم. وعليكم السلام، تفضل. قطعت لي قلبي، فكرتك ابو عنتر. شو لسه ما خلصت منه؟ ولا حاخلص. إيه شو رايك لكن؟ يلي بيخلصك منه بتعطيه مصرياته ولا معه؟ يا سيدي الله وايدك، هات عد لنشوف. شو بدك؟ اللي بدنا نعطيه اياه. لك مو هلا، بس لحتى نبيع الارض. اني ارض؟ لك ارضنا شو بك؟ روح عنا يا الارض الهبيده الطويلة العريضة ما بتجيب شيء هي. إيه اسمع لقول لك، اجى لعندي ابن خالتك سعيد قال لي قصة بتطير ضبنات العقل. لا حول ولا قوة إلا بالله، هلا نحن بسيرة ابن خالتك ولا بسيرة بيع الأرض؟ يا أخي خلينا بسيرة بيع الأرض. ما القصة قصة الأرض، اسمع لقول لك، فتحوا اوتوستراد بجنب أرضنا، يعني تنظمت، يعني صار حق أرضنا بالعلالي. أكيد فتحي. سمعينا هلا خليه يكمل. يا سيدي المتر صار بحق الدنم، شو رأيك؟ شو رأيي؟ لا قولي، لا قولي ما عم صدق. فتحي وما عاد بشوف. شو بقى؟ لك اوه لك افتن هيك. شو بدي؟ شو عامله عندي لهلا؟ شو بدي؟ افهمي افهمي معقولة؟ لك مليرنا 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 يا فهمي لك حوا مليرنا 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 بل ما يسمعوا الجيران. دخيل الله مشتهي هلا على أكلة كبابة، بدي أجيب قديش؟ قد هي بحرة بدي أجيب كبابة هالقد طعميك إيدي وين الجيران وكلياتنا مليرنا ومليرنا ومليرنا ومليرنا. أبو فهمي مليونير، أبو فهمي جن أخوك المصاري جننته. مليونير ومليرنا لك مليرنا أحسن شيء شو؟ مليرنا مليرنا أبو فهمي. وأنا ضل لحالي معه. أبو فهمي مليونير، أبو فهمي. بسم الله الرحمن الرحيم. شو وين شريكي؟ الو، مين معي؟ آسف ماني فاضي، احكي مع مدير أعمالي. ماني فاضي فعلا. هاي. بلشت تشخر، مو جعل بالي اللي طق عليك جوازك. شغلتك ما بتكلف شيء، رخيصة. شو بتكلفني؟ 300,000، 400,000، 500,000؟ ما بتكلف. 15,000 عرابة، 6,000 سيفة، 20 إيمع، 10 ملبس، 350 عروس محرزة. لا يا أبو الفهم لا، هي رافقتك أيام الفقر، هلا بدك تجوز عليه عروس؟ يا عيب الشوم عليك. لا اشطب اشطب اشطب. شو بدي فش قلبي لك؟ شو بدي اشتري؟ اجى ببالي بدي اشتري سيارة فخمة أحلى من سيارة أبو الخير العقاد. المرق لي بالحارة بيعمل لي بيب بيب وبيضحك. بدي أرجيه مو بس هو بيقدر يعمل بيب بيب، كمان نحن بنقدر نعمل بيب بيب، وبيب بيبنا حيكون أحلى من بيب بيبه. بكره بأرجيه. قد اجى تكلف؟ تكلف، لك تكلف قد ما كلفت. آخ يا شاورما، آخ آخ، على ما أروح لعند بياع الشاورما. قال له ناولني يا السيخ اللي عندك، لإلا امسك السيخ هيك وابرمه هيك مثل عرنوس الدرع، امسكه من أوله وأنا عم ببرمه، تك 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 تك. أنا أبلع من هون وشي ينتفخ من هون، تك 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 تك. وبقعد بعدين هيك الله يعدمني الفقر وساعة الفقر.